من الشعر حكمة. غفت الحرائق أسبلت أجفانها سحب الدخان، الكل فان، لم يبق إلا وجه ربك ذي الجلالة واللجان. ولقد تفجر شاجبا ومنددا ولقد أدان، فبأي آلاء الولاة تكذبان. وله الجوار الثائرات بكل حان، وله القيان، وله الإذاعة دجن المذياع لقنه البيان. الحق يرجع بالربابة والكمان، فبأي آلاء الولاة تكذبان. عقد الرهان ودعا إلى نصر الحوافر بعدما قتل الحصان، فبأي آلاء الولاة تكذبان. وقضية حبلى قد انتبذت مكانا ثم أجهضها المكان، فتململت من تحتها وسط الركام قضيتان، فبأي آلاء الولاة تكذبان. من مات مات، ومن نجا سيموت في البلد الجديد من الهوان، فبأي آلاء الولاة تكذبان. في الفخ تلهث فأرتان تتطلعان إلى الخلاص على يد القطط السمان، فبأي آلاء الولاة تكذبان. خلق المواطن مجرما حتى يدان، والحق ليس له لسان، والعزم ليس له يدان، والسيف يمسكه جبان، وبدمعنا ودمائنا سقط الكيان، فبأي آلاء الولاة تكذبان. في كل شبر من دم سيذاب كرسي ويسقط بهلوان، فبأي آلاء الشعوب تكذبان. المعجزات كلها في بدني، المعجزات كلها في بدني، حي أنا لكن جلدي كفني، أسير حيث أشتهي لكنني أسير، نصف دمي بلازمة ونصفه خفير، مع الشهيق دائما يدخلني ويرسل التقرير في الزفير. المعجزات كلها في بدني، حي أنا لكن جلدي كفني، أسير حيث أشتهي لكنني أسير، نصف دمي بلازمة ونصفه خفير، مع الشهيق دائما يدخلني ويرسل التقرير في الزفير. وكل ذنبي أنني آمنت بالشعر وما آمنت بالشعير في زمن الحمير. أيها الناس اتقوا نار جهنم، لا تسيئوا الظن بالوالي، فسوء الظن في الشرع محرم. أيها الناس أنا في كل أحوالي سعيد ومنعم، ليس لي في الدرب سفاح ولا في البيت مأتم، ودمي غير مباح وفمي غير مكمم، فإذا لم أتكلم لا تشيعوا أن للوالي يدا في حبس صوتي، بل أنا يا ناس أبكم، قلت ما أعلمه عن حالتي والله أعلم. أكاد لشدة القهر أظن القهر في أوطاننا يشكو من القهر، ولي عذري لأني أتقي خيري لكي أنجو من الشر، فأنكر خالق الناس ليأمن خانق الناس ولا يرتاب في أمري، لأن الكفر في أوطاننا لا يورث الإعدام كالفكر، وأحيي ميت إحساسي بأقداح من الخمر، فألعن كل دساس ووسواس وخناس ولا أخشى على نحري من النحر، لأن الذنب مغتفر وأنت بحالة السكر. ومن حذري أمارس دائما حرية التعبير في سري، وأخشى أن يبوح السر بالسر،
أشك بحر أنفاسي فلا أدنيه من ثغري، أشك بصمت كراسي، أشك بنقطة الحبر وكل مساحة بيضاء بين السطر والسطر، ولست أعد مجنونا بعصر السحق والعصر، إذا أصبحت في يوم أشك بأنني غيري وأني هارب مني وأني أقتفي أثري ولا أدري. إذا ما عدت الأعمار بالنعمة وباليسر فعمري ليس من عمري، لأني شاعر حر، وفي أوطاننا يمتد عمر الشاعر الحر إلى أقصاه بين الرحم والقبر على بيت من الشعر. صدري أنا زنزانة قضبانها ضلوعي، يدهمها المخبر بالهلوع، يقيس فيها نسبة النقاء في الهواء ونسبة الحمرة في دمائي، وبعدما يرى الدخان ساكنا في رئتي والدم في قلبي كالدموع، يلومني لأنني مبذر في نعمة الخضوع. شكرا طويل العمر إذ أطلت عمر جوعي، لو لم تمت كل كريات دم الحمراء من قلة الغذاء لم تشل المخبر شيئا من دمي ثم ادعى بأنني شيوعي. صدري أنا زنزانة قضبانها ضلوعي، يدهمها المخبر بالهلوع، يقيس فيها نسبة النقاء في الهواء ونسبة الحمرة في دمائي، وبعدما يرى الدخان ساكنا في رئتي والدم في قلبي كالدموع، يلومني لأنني مبذر في نعمة الخضوع. شكرا طويل العمر إذ أطلت عمر جوعي، لو لم تمت كل كريات دم الحمراء من قلة الغذاء لن تشل المخبر شيئا من دمي ثم ادعى بأنني شيوعي. بدعة عند ولاة الأمر صارت قاعدة، كلهم يشتم أمريكا، وأمريكا إذا ما نهضوا للشتم تبقى قاعدة، فإذا ما قعدوا تنهض أمريكا لتبني قاعدة. من الشعر حكمة.